طيب النهارده بقى هنبدا نتكلم. دي كده جنرال ايكويشنز دي الالكتريك فيلد الماشي في ميديومز مختلفه. احنا هدفنا ايه النهارده في السكشن؟ ان احنا نعرف الالكتريك فيلد لما يعدي في ميديوم معين ايه اللي هيحصل. يعني بمعنى صح عاوزين نعرف لو انا كنت قاعد في اسانسير ليه اشاره الموبايل بتضعف، او انا في الهواء العادي ليه الاشاره بتبقى قويه. فمحتاجين نعرف الافكت بتاع الميديوم على الالكتريك فيلد ايه اللي بيعملوا فيه. فمحتاجين نحل الالكتريك فيلد بتاعنا او ماكسويلز ايكويشن بكذا ليفل، حاله الاير وحاله بقى الكتريك جنرال لوسي واللوسي بقى الكتريك. طيب الحالات دي كلها بتضمها جنرال ايكويشنز شامله كل الحالات دي، وبعدها الايكويشنز دي بننزل لكل كيس لوحدها. تمام؟ ايه الجنرال ايكويشنز؟ الجنرال ايكويشن بتقول لك لو انت عندك الكترومagnetic فيلد في اي بلس، عندك الكتريك فيلد ممكن يكون في واحد يكون ماشي كده وواحد يكون ماشي في العكس. خلاص؟ اللي ماشي كده بنعبر عنه باي بلس في اي اس ناقص جاما زد، واللي ماشي في الاتجاه ده هو اي ماينس في اس جاما زد. الاي دي عباره عن امبليتيود بتاع البلين ويف اللي هي ماشيه في الاتجاه ده، والاي بلس بتاع البلين ويف اللي ماشيه كده. طيب الجاما هي عباره ايه؟ عباره عن الفا بلس جي بي. خلاص؟ الالفا هي الاتنيويشن والبيتا هي البروباجيشن كونست. يعني الفيزر دومين ده لو عاوزين نكتبه في التايم دومين هنفك الجاما تبقى اي اس ناقص الفا زد اي اس ناقص جي بيتا زد، والجاما الثانيه تبقى كده. فنحول ده بقى للتايم دومين، نحوله ازاي للتايم دومين؟ ننزل الحاجات الريل جنب الكوزاين، واللي جوه الجي هو اللي ينزل جوه ايه؟ الكوزاين. فاي اس ناقص الفا زد واي اس ناقص جي بيتا، اي اس ناقص الفا زد والاي بلس ينزلوا هنا، وكوزاين اوميجا تي ماينس البيتا زد. خلاص؟ ونفس الحكايه بالنسبه للباشا التاني. فالبيتا اللي هي كانت عند الجي اللي هي هنا بتترجم لايه؟ هي اللي بتعمل لي بروباجيشن للبلين ويف، هي اللي بتخلي البلين ويف تمشي، هي اللي بتفرق البلين ويف عن اوسيليشن عادي في التايم دومين. تفرق كوزاين اوميجا تي ماينس بيتا زد فرق عن كوزاين اوميجا تي، كوزاين اوميجا تي حاجه بتوسيليت كده. كوزاين اوميجا تي ماينس بيتا زد بتوسيليت وبتبروباجيت. تمام؟ فاضل بقى نعرف الالفا والبيتا دي بكام عشان نعرف البلين ويف بتاعتنا وهي ماشيه بيحصل لها اتنيويشن ازاي، اي اس ناقص الفا زد، وازاي بروباجيت. يعني محتاج اعرف البيتا والالفا. فالالفا بلس جي بيتا اللي هي بتساوي الجاما بتساوي الايكويشن دي اللي هي جي روت ميو نو روت ميو في الابسلون في روت 1 ماينس جي سيجما على اوميجا ابسلون. الحاجات دي جت من حل ماكسويلز ايكويشن. خلاص؟ تاني حاجه عاوزين نعرف حاجه اسمها الايتا. الايتا هي ايه؟ هي الالكتريك فيلد على الاتش. هي حاجه بتربط لك الكتريك فيلد بالاتش. زي ما احنا كان عندنا فولت وكرنت بنربطهم بالريزيستنس. فانا لو عندي الكرنت وعندي ريزيستنس اقدر اجيب الفولت، وعندي الفولت والريزيستنس اقدر اجيب الكرنت. ونفس الحكايه الاي هي زي الفولت والاتش زي الكرنت. فالفولت على الكرنت او الاي على الاتش هو ايه؟ الايتا. اتنيويشن يعني البلين ويف وهي ماشيه كده بتقعد تاتنيويت، الباور بتاعتها بتقعد تقل. خلاص؟ يعني مثلا تكون واقف جنب الستيشن بتاعت الموبايل تكون اشاره قويه، تبعد خالص الاشاره تبقى ضعف. ليه؟ لان الباور بتاعت السيجنال ضعف خالص، فانت مش عارف تقرا السيجنال. فالايتا هي عباره عن الاي على الاتش اللي هي بتساوي في الاخر جي اوميجا ميو على الجاما. خلاص؟ اللي هي لو قعدنا نفك هنلاقيها بتساوي الحكايه دي. الفي فيس بقى اللي هو سرعه البلين ويف هو عباره عن اوميجا على البيتا. تمام؟ انتوا عارفين ان اللايت سرعته في الاير غير سرعته فين؟ في الجلاس غير سرعته في اي حاجه ثانيه. واللامدا بتتجاب 2 باي على البيتا. طيب انا لو عندي الاي وعاوز اجيب الاتش، لو عندي الاي وعاوز اجيب الاتش فيبقى من الايتا اقول الاي على الايتا هي الاتش، صح؟ اللي هي كده عاوز اجيب الاتش اجيب الاي واقسمها على الايتا. هيبقى فاضل لي ايه؟ اعرف اتجاه البروباجيت اتجاه الاتش فين. خلاص؟ انا رسمت اي على الايتا هيديني الفاليو بتاعتها، بس مش هيديني اتجاهها فين بالظبط. فاعملها ازاي؟ اعمل ان كروس الاي ده يطلع لي اتجاهها. فالان ده هو عباره عن يونت فيكتور في البروباجيشن دايركشن. فاكوردنج للايكويشن دي ان الاتش بيساوي ان كروس الاي، ان لو الان كده ده اتجاه البروباجيشن الكتريك فيلد كده،
فان كروس الاي يجيب لي الاتش كده. فلازم الاي والاتش يكونوا عموديين على اتجاه البروباجيشن. خلاص؟ ان كروس الاي كده واي كروس الاتش كده. خلاص؟ طيب تاني حاجه الايكويشن دي لازم نستخدمها في الفيزر. يعني لازم اعوض عنها بالقوانين دي، ما ينفعش اعوض بالتايم لود. طيب نبدا بقى نجرب الايكويشن دي نطبق الحالات المختلفه. نعم. ايه؟ ماله؟ ممكن يكون ايه؟ لو اتجاهه كده يبقى لازم الاتش كده عشان ايه كروس اتش يبقى كده. صح. طيب الاير بقى حالة الاير احنا عندنا ايه؟ الابسول بيساوي ابسول نود واليو بيساوي يو نود. الابسول ما عنديش اي كونفرتيشن، السيجما بتساوي زيرو صح؟ فبنعوض بالقوانين هنا في السيجما بتساوي زيرو هيطلع لنا في الاخر يعني ان ما دام السيجما هنا بتساوي زيرو يبقى الترم ده بزيرو، يبقى الترم ده بواحد، يبقى الترم ده كله هو جي اوميجا روت ميو ابسلون صح؟ فده يترجم لي ايه؟ ان الالفا بزيرو والبيتا هي اللي بتساوي الكلام ده صح؟ فما فيش اي اتنيويشن. هلاقي ان الالفا بتاعتي بزيرو والبيتا هي بتساوي كي نوت وكده اوميجا روت ميو روت ابسلون. ليه ابسلون ار بواحد؟ والايتا بقى هي روت ميو روت على ابسلون. بنسميها في حالة الاير اسمها ايتا روت. والبي فيس هنلاقيه في الاخر هو اوميجا على البيتا والبيتا هي بتساوي كي نوت. هتلاقي بقى اوميجا على كي نوت بتساوي السي. ده صعب جدا. ايه؟ لا هو في حالة الموبايل بيبقى ستريت لو بلين ويف عندنا عايز بلين ويف ماشي كده هو هذا تمام؟ طيب حالة بقى ايه؟ ثاني حالة اللي هي حالة الداي الكتريك. الداي الكتريك هي زي الاير بس اي ابسلون بدل ما هي ابسلون نوت تبقى ابسلون نوت وابسلون ار. خلاص؟ نفس القوانين دي هتنزل هنا اي ابسلون تحط فيها ابسلون ار. هتلاقي ان الايتا بتساوي ايتا نوت روت ابسلون ار، البي فيس بقت سي على ابسلون ار، والبيتا بقت كي نوت ابسلون ار اللي هي اوميجا روت يو نوت ابسلون نوت ابسلون ار. نفس الحكايه الالفا بزيرو. قوانين الالكتريك فيلد هنا بقت ايه؟ بقت هنا اي اس بار جي كي نوت زد، مفيش اي اس بار الفا زد الفا بزيرو، وهنا اي اس جي كي زيرو كي نوت زد. النيجاتيف دي بتاعت هنا بدل كي نوت هتبقى كي اللي هي كي نوت في روت ابسلون ار. ده كده بنتكلم على لوسلس ميديا، مفيش اي لوسلس في الميديا. يبدا بقى لو الميديا فيه لوس، يعني ايه ميديا فيه لوس؟ يعني مثلا ليه سيركل كوندكتيفيتي، ليه سيركل كوندكتيفيتي يبقى معناها الالكتريك فيلد هيقع على الكوندكتور هيندوس كارنت هيعمل لي لوسز للباور. فهنا لازم يكون في الفا، الالفا مش بتساوي زيرو. خلاص؟ يعني هنا السيجما دي ليها فاليو، فالسيجما دي معنى ان ده كده ليه فاليو، الجزء الايماجينري ده موجود، فالايماجينري ده لما يتضرب في الجي اللي بره يديني الريل اللي هو جزء الالفا. خلاص؟ هنلاقي بقى ان الالفا ان الجاما هتساوي الالفا بلس جي بيتا والالفا مش بتساوي زيرو اللي هي بتساوي في الاخر الاشاره الايكويشن اللي هناك. خلاص؟ ويبقى الايتا هي جي اوميجا ميو على الجاما وفي فيس اوميجا على البيتا، البيتا تتجاب فين في الايكويشن. هتلاقوا في المحاضره الدكتور قايل لكم الالفا لوحدها بكام والبيتا بكام. هما جايين من الايكويشن دي. سواء حسابات. عموما الحاجات دي بتبقى جايه. دول يتفلسوا دول هيبقوا جدا. تاني نوع من الميديا اللي هو اللوسي باك الكتريك. ايه اللوسي باك الكتريك؟ في لوسي ستاند، ده ممكن ما يكونش عندي كوندكتيفيتي لكن الميديا الباك الكتريك نفسه فيه لوسز. انتوا عارفين لو في اي الكترومagnetic ويف هي عباره عن اوسيليشن. لو هي دخلت باك الكتريك ماتيريال، باك الكتريك ماتيريال ده عباره عن دايبولز صح؟ فالكتريك فيلد لما يوسيليت مره يخلي الدايبول كده ومره كده ومره كده ومره كده صح؟ فالدايبول قاعد يلف. مش عارفين الداي الكتريك هو عباره عن دايبول. لا خدتوها يعني مش انتوا عارفين الداي الكتريك بالراحه؟ انتوا عارفين ان اي داي الكتريك عباره عن دايبول صح؟ بيبقى بوزيتيف كده ونيجاتيف كده. اسمهم دايبول. لو ماشي؟ لو الكتريك فيلد مثلا ابلايد كده يخلي لي البوزيتيف فين؟
بوزيتيف كده ونيجاتيف كده صح؟ طب لو الالكتريك فيلد اتعكس هيعكسه صح؟ يعني الدايبول اللي هو في الاخر بيبقى عباره عن ليه كذا نوع يعني من انواعه مثلا تبقى الاتوم اللي هي نيوكليوس وفي الكترون فالالكترون تروح كده مثلا نيوكليوس حاجه كده الحركه دي ممكن تعمل لي لوسز خلاص تخلي الدايلكتريك ده لوسي يبقى في لوسز نتيجه حركه الدايبولز تحول لصوره هيت تمام؟ ايه الدايبولز دول في الحاله العاديه من غير اي الكتريك فيلد مش موجودين لكن انت لو تطلع الكتريك فيلد في حته تلاقي الالكترون رايح في حته والبوزيتيف راح في حته ثانيه اتجاه الالكتريك فيلد يعني لو الالكتريك فيلد في الاتجاه ده كده ايه اللي بيحصل؟ الالكترونز تتشد كده والبوزيتيف تشارج تتشد كده الالكتريك فيلد لو كده يبقى البوزيتيف يروح كده والنيجاتيف يروح كده لو اتعكس يروح العكس فعموما يعني هيبقى في لوسز في الداي الكتريك ازاي بقى نعبر عن اللوسز ده في الداي الكتريك؟ احنا ما عندناش هنا سيجما بس عندنا الابسلون اللي جوه دي تعبر عن لوس الميديوم فنعبر ازاي عن اللوسز؟ هنا في حاله اللوسز ده الكتريك كان الابسلون بيساوي اللوس ابسلون ار صح والار والابسلون ار حاجه ريل عشان نعمل لوسز نزود ترم تاني في جي يبقى عندنا ابسلون ار بيساوي ابسلون ار داش ماينس جي ابسلون ار دبل داش ده مش تفاضل ده اسمه كده ابسلون داش خلاص ماينس جي ابسلون ار دبل داش ليه؟ عشان ما دي كده تتحط في الترم ده وتتضرب في الجي اللي بره تعمل لي النص فاهمين حاجه؟ انا هنا لو عندي ما فيش سيجما والابسلون دي هي بقت ابسلون ار داش ماينس جي ابسلون ار دبل داش فالجزء جي ده يبقى فيه جزء ايماجينري يتضرب في الجي بره يتحول لجزء ايه؟ ريل اللي هو الار خلاص؟ فبنعبر هنا عن اللوسز اللي بتحصل في الداي الكتريك يكون الابسلون ار فيها ماينس جي ابسلون ار دبل داش ابسلون ار داش ماينس جي ابسلون ار دبل داش ويبقى القوانين هي نفسها في حاله الجنرال لوس بس اللي فارق في حاجه بس معينه انا هنا ما عنديش سيجما صح؟ فالقانون ده هيتنقل زي ما هو اللي هي جي اوميجا ميو نوت ابسلون تبقى جي اوميجا روت ميو نوت ابسلون نوت ابسلون ار داش خلاص؟ مضروبه في ايه؟ في 1 ماينس جي ابسلون دبل داش على ابسلون داش. يعني بمعنى صح شلنا الترم ده كده وحطينا بداله ابسلون داش دبل داش بره الابسلون داش اللي هي في الاخر ابسلون ار دبل داش على ابسلون ار داش. جت ازاي؟ حليت ماكسويل يعني لو عوضت كده هتلاقيها بتوصل ليه؟ بيبقوا نفس الشكل بالظبط. خلاص؟ فعشان هما بيطلعوا في الاخر نفس الشكل ساعات يقول لك ان انا ممكن اعبر عن ايه؟ بس ماثماتيكال يعني مش فيزيكال انتربريتيشن. يعني ابسلون دبل داش ولا الابسلون داش ممكن اقول اعتبر انهم بيساوي سيجما على اوميجا ابسلون. واقول ابسلون داش هي نفسها الابسلون. والابسلون دبل داش هي عباره عن سيجما على اوميجا. دول بس عشان هما ليهم نفس اليونتس يعني. فده اكنه ايكوفالنت لده. خلاص؟ طيب الايكويشنز هنا عيبها بس انها رخمه وفيها روت والروت ده كومبلكس جواه. فبيحبوا يعملوا ابروكسيميشنز في حالتين. في حاله اسمها الروت كوندكتور وحاجه اسمها اللو نص داي الكتريك. الحاجه اللي هي بتضر اللي هي عمليه اللوسز اللي هو عباره عن الترم اللي هو انهي؟ اللي هو ده اللي هو سيجما على اوميجا ابسلون او اللي هو ابسلون دبل داش على ابسلون داش. خلاص؟ الترم ده على حسب الفاليو بتاعته ممكن اعمل ابروكسيميشن. لو سيجما على اوميجا ابسلون او الابسلون دبل داش على ابسلون داش اكبر بكتير من ال 100 خلاص؟ يعني معناها ان الكوندكتيفيتي عاليه جدا فده حاله جود كوندكتور صح؟ جود كوندكتور الكوندكتيفيتي بتاعته عاليه فده بنسميه جود كوندكتور. في الحاله دي لو عوضنا هنا في الايكويشنز في الابروكسيميشن ده هنلاقي ان الالفا بتساوي بيتا بتساوي روت باي في اف في ميو في السيجما. ان الالفا بتساوي بيتا وان الجاما بتساوي 1 بلس جي روت باي في اف في ميو في السيجما. خلاص؟ والايتا فوق هي 1 بلس جي الالفا على السيجما.
هي الايكويشنز دي طبقنا قلنا بس فيها ان الترم ده كبير قوي فبنهمل الواحد فبنروح نقول الموضوع ده. طيب في حاله ثانيه بقى، لو بقى الترم ده صغير قوي يعني لوسز قليله قوي، لو اصغر كتير بقى من ال 0.01 في الحاله دي اسمها لو لوس دايلكتريك. يعني في الحاله دي بنرجع للحاله بتاعت الدايلكتريك كاننا بنقرب لها، هلاقي ان البيتا هي بتساوي زي كي نوت كده، بتساوي اوميجا روت ميو نوت ابسلون ار داش، والالفا بتساوي الكلام ده اللي هي سيجما على كي روت ميو نوت على ابسلون نوت ابسلون ار داش. خلاص؟ نعم. ايه؟ ده؟ ايه؟ ماله؟ عوضت بالايتا؟ لا، بناء على السيجما على اوميجا ابسلون. لو سيجما على اوميجا ابسلون اكبر كتير من ال 100 يبقى جود كوندكتور، اصغر كتير من 0.01 يبقى له نص دايره. فاحنا كده بقى في الحل بتاعنا، الحل بنبقى محتاجين نعرف بس احنا في انهي ميديوم عشان نستخدم انهي ايكويشنز، وبعدها بنستخدم ايه؟ الايكويشن على حسب كل حاجه. الكوازي كوندكتور بقى نرجع للجنرال ايكويشنز اللي عليها. خلاص؟ ده؟ لا، في الحاله دي يبقى ابسلون دبل داش اصغر كتير من ابسلون داش. خلاص؟ طب الكام تيلر سيريز؟ صح؟ 1 بلس اكس مستحيل، هي اي حاجه ممكن تفكر تيلر سيريز بس بنهمل الترمات الكبيره بقى. خلاص؟ لو جربت كده تعملها بتيلر سيريز هتلاقي نتيجه. نعم. جايه نتيجه اللوسز في الداي الكتريك، ان الداي الكتريك لما يعدي عليه الكترومagnetic ويف جزء منه بيتحول لهيت. صح؟ ده لوسز. فنعبر عنه ازاي؟ تشيل لي ابسلون ده بدل ما هو ابسلون ار بقى ابسلون ار داش ماينس جي ابسلون ار دبل داش. الجزء الايماجينري ده هو اللي عمل لي اللوس. يعبر عن اللوس لما يتعوض كده في ماكسويلز ايكويشنز يدي لك اللوسز اللي هي بتيجي نتيجه الداي الكتريك. ايوه هي اللوس. حاجه تعبر عن اللوس هي اللي لما تتعوض بقى في ماكسويلز ايكويشنز تدي لك في الاخر الفا تعبر عن اللوس اللي بتحصل. خلاص؟ طيب هنا بقى في المسألة دي بيقول لك عندنا إلكتريك فيلد بيوسيليت عند 1 ميجا هرتز، بيترافل في البوزيتيف زد دايركشن، بيبوينت من البوزيتيف اكس دايركشن، بيوصل للماكسيمم بتاعه اللي هو بيساوي 1.2 باي عند كونديشن تايم 0 زد ب 50. يبقى هو عبارة عن بلين ويف، اتجاه البروباجيشن بتاعه بوزيتيف زد دايركشن. هو بيبص على ايه؟ على الاكس دايركشن. يبقى حاجه زي كده نحلها ازاي؟ هو عاوز الفيلد كومبوننت، يعني ايه فيلد كومبوننت؟ يعني عاوز الاي بكام والاتش بكام. فالاي تساوي ايه؟ ها نكتبها في التايم دومين، نكتبها ازاي؟ صح، اي بلس تنزل، اي بلس اللي هي بتساوي ايه؟ هو بيقول لي بيوصل للبيك فاليو اللي هي 1.2 باي، فده معناه ان هي 1.2 باي في كوزاين، ولما الكوزاين دي توصل لواحد يوصل للبيك فاليو بتاعته اللي هي 1.2 باي. كوزاين دي بقى تبقى ايه؟ كوزاين اوميجا تي ماينس البيتا في الزد. صح؟ ده كده ليه؟ ماينس بيتا زد لان هو بيبروباجيت في البوزيتيف زد دايركشن، دي ماينس بيتا زد. بيبوينت فين؟ اتجاه الالكتريك فيلد فين؟ في الاي اكس دايركشن. في الاكس دايركشن هي اي اكس. خلاص؟ ما ذكرش اي حاجه، حط له لوس بس. صح. هو دلوقتي بقى ليش نوع الميديم، صح؟
فاعتبره ان هو لوسلس وحاله الاير كمان. يبقى هنأسيوم ان هو ايه؟ اير. خلاص؟ يعني الالفا بتساوي زيرو والبيتا بتساوي الكينو. الكترونكس الناحيه الثانيه. خلاص؟ والبيتا بتساوي ايه؟ الكينو. والكينو نقدر نجيبها بسرعه اللي هي عباره عن ايه؟ اوميجا ميو نوت ابسلون نوت. كل ده معاك والاوميجا دي هي 2 باي في الاف والاف معاك. خلاص؟ كده جبنا ايه؟ البيتا. بس هو حاطط لي كونديشن بيقول لي ايه؟ التايم بزيرو وزد ب 50 ايه اللي بيحصل؟ الراجل ده بيوصل للماكسيمم، يعني الكوزاين دي تكون بكام؟ بواحد. طب تعالوا نعوض ونتاكد، لو تي بزيرو تبقى كوزاين بيتا زد، كوزاين بيتا ب 50 دي مش هتوصل لواحد صح؟ هتبقى اقل من واحد. يبقى ده معناه ان في حاجه غلط، ايه هي؟ في ترم زياده صح؟ محدش قال ان الفيز بزيرو. هو في فيز. ان جنرال ما بنكتبوش، بس هنا في الحاله دي حط عليه كونديشن فنكتبه ونشوف. خلاص؟ يبقى في الحاله دي انا محتاج بس اجيب الفورم. الفاي تتجاب ازاي؟ خلي الاوميجا في تي ماينس بيتا زد بلس الفاي تساوي ايه؟ زيرو صح؟ ليه؟ لان في الكونديشن ده عند تي بزيرو زد ب 50 هي وصلت للبي، يعني اللي جوه الكوزاين يساوي صفر. وعوض بالتي بزيرو والزد ب 50 والبيتا اللي احنا حسبناها من هنا والاوميجا معاك يبقى تقدر تجيب الفور. اللي هي جنرال ايكويشن. خلاص؟ هو قال لي انها بلين ويف هو جيت في البوزيتيف زد دايركشن. خلاص؟ يبقى هي معناها انها كوزاين حاجه اوميجا تي ماينس بيتا زد. ليه زد ماينس زد؟ عشان بروجيت في الزد دايركشن. ارجعي كده للقوانين هتلاقي الجنرال ايكويشنز كانت كده. ايه؟ الفاي ايه؟ لا كل ده بالراد. كل ده لازم بالراد عشان تطلعوا حاجات صح. يعني ليه؟ عشان لو انت عوضت بالكونديشن ده من غير الفاي، لو الفاي دي بزيرو عندي تي بزيرو والزد ب 50 تبقى دي كوزاين بيتا زد او كوزاين بيتا 50. كوزاين بيتا 50 دي ما تديش واحد صح؟ مش هتوصل للبيك فاليو. لا ايه؟ عشان احنا فارضين ان هو اير، عشان هو ما جابليش اي سيره حاجه فبفرضه ان هو اير. في حاله الاير البيتا بتساوي الكينو. يبقى دي بلس دي صغيره جي كي نقطه زد دي لما تحولها في تايم دومين تبقى اوميجا تي ماينس كي نقطه زد. عشان هو ايدي بوزيتيف بس دايركشن ماليش فيه بلين ويف راجعه كده. ده جنرال سوليوشن. ايوه ده جنرال سوليوشن تاني، ده حل ماكسويل ايكويشن في الجنرال سوليوشن. زي ما كنتوا بتحلوا اي ديفرنشال ايكويشن بيطلع لكم تو سوليوشن صح؟ سوليوشن او واحد وسوليوشن تاني، ده مضروب في كونستنت وده مضروب في كونستنت. الكونستنتس دول بتحددوهم ايه؟ على حسب الانيشال بروبلم صح؟ او الانيشال كونديشن. الكونديشن هنا ان هو ما فيش الا كومبوننت واحد. خلاص؟ طب فاضل بقى نجيب ايه؟ الاتش صح؟ عشان اجيب الاتش فالاتش هي عباره عن واحد على الايتا في ان كروس الاي صح؟ الان هي عباره عن ايه؟ اللي هي اي زد صح؟ عشان هي بتبروجيت في الزد في اتجاه البروباجيشن هو الزد. الايتا اللي هي ايتا بتساوي الايتا نود اللي هي ميو نود ابسلون نود اللي هي 120 فولت. في الدايركشن الانجل ده كومبلكس ده ما بيأثرش في الدايركشن، بيأثر في الفيز.
بتاع الكوزاين. هنحلها بعد كده، في مسألة هنحلها توضح. الكتريك فيلد بقى هنعبر عنها بايه؟ هي دي صح؟ بس الكتريك فيلد زي ما قلنا عشان نعوض في الايكويشن دي لازم تبقى الايكويشن ايه؟ في الفيزر دومين صح؟ احول ده كده للفيزر. ده في الفيزر دومين بيساوي 1.2 باي في اس ايه؟ ماينس جي بيتا زد في اس جي 4 اتجاه دايركشن اكس. واخده هنا ده وعوض عليه فين؟ في الايكويشن دي. هو في الاكس وهنا زد. ايه زد؟ ايه زد لما تضرب في ايه اكس تطلع لي ايه؟ اي واي صح؟ هلاقي اتجاه الماجنتيك فيلد هو في الاي واي 1 على الايتا اللي هي 1 على 120 باي، واخد ده انزل بيه هنا يبقى 1.2 باي في اس ناقص جي بيتا زد في اس جي 4. تمام؟ اللي هي لو عاوزين نكتبها بقى في التايم دومين ال اتش اوف تي هتساوي ايه؟ 0.01 في كوساين اوميجا تي ماينس 5 اتجاه واي زد. هو انا بكتب في الفيزيكال دومين عشان لو الميجا كومبلكس يعرف يحسب لي الانجلز، ما هنا مش فارقه. صح. تمام؟ مسألة سهلة. الشيت كله مسائله سهلة يعني. إن شاء الله. إيه؟ لا بعد السكشن. لا. عشان ان كروس الان اللي هي اتجاه الازاز هتبقى كروس الاي اللي هي في اتجاه اكس تجيلي في الواي. طيب في مسألة 5 بيقول لي الابسلون ار ب9 الميو ار ب1 السيجما ب0.1. هي الاي ار انديكيشن ان ده دايركت. طب لو انا معايا ميو ار بس برا، يعني مثلا ميو ار مش جوه، يعني انا اصلا الويف دي داخله في الحديد هيبقى ايه شكل الويف؟ الاتنيويشن دي هيبقى عامل ازاي؟ مفيش اتنيويشن. الميو ار كده منه ريل. الميو ار ريل. وانا ما سمعتش عن حاجه الميو ار فيها بالايماجينري فورم. يعني الويف عادي، الويف عادي ممكن تعمل بروباجيشن جوه حديد مثلا؟ هو مين قال لك ان البريميابيلتي بتاعت الحديد الميو ار بتاعته اكبر من واحد او مش ابروكسيمتلي بواحد؟ ممكن تكون صغيره بس مش كبيره قوي يعني. صح؟ الميو ار بكام؟ الميو ار انتوا قبل كده كنتوا بتحلوا الميو ار بتوصل ل 800؟ مش عارف، ممكن يكون، انا ما اعرفش، بس احنا كل معظم شغلنا الميو ار بتبقى اراوند الواحد، بتبقى صغيره. وهي حتى لو هنا تعتبر زي داي الكتريك كده ليه سيفتي بالانفاق. هنحل عادي. يبقى نص طيب هنا في المسألة دي بيقول لك الابسلون ار ب9 والسيجما ب 0.1. أول حاجة ده ميديوم نوعه إيه؟ لوسي ولا مش لوسي؟ لوسي عشان ليه سيجما صح؟ ده جنرال لوسي ميديوم. خلاص؟ طيب تاني حاجة هو بيقول لي determine الفيز between ال E and H صح؟ عشان أجيب الفيز between E and H هل محتاج أجيب ال E وال H؟ لا أنا محتاج أجيب الإيتا اللي هي بتربط بينهم اللي هي بتقول لي الفيز بكام. فعشان اجيب الايتا هستخدم الايكويشنز دي. بس قبل ما استخدمها نشوف هل في ابروكسيميشن هيحصل ولا لا. تعالوا نشوف الابروكسيميشن. الابروكسيميشن هو عباره عن سيجما على الاوميجا ابسلون نوت ابسلون ار اللي هي سيجما على اوميجا ابسلون يعني. خلاص؟ لو عوضنا هنلاقي ان هو بيساوي تيو. تمام؟ فتيو دي مش اكبر من 100 بكتير ولا اصغر من 0.01. فده كده معناه ان هو ده كوازي كوندكتور. هو كان قايل ات 100 ميجا هرتز صح. فالاوميجا دي اللي هي 2 باي في الاف تقدر تحسبها.
طيب وانس كده حلينا الراجل ده كده، نقدر ان ايه؟ عرفنا هنستخدم انهي قانون للايتا. هنستخدم القانون العادي ده اللي هو الايتا ده، اللي هو هيطلع في الاخر اللي هو جي اوميجا نيو على الجاما اللي هو نيو نود على ابسلون نود ابسلون ار 1 ماينس جي سيجما على اوميجا ابسلون نود ابسلون ار. نحسبه منه هيطلع في الاخر ابسوليوت الايتا في فيز. تاني الايتا لما نعوض هنا هنلاقي انها بتساوي ايه؟ ماجنتيود وفيز. الفيز ده اللي هو الفاي، ده الفيز انجل between الاي اند اتش. خلاص؟ زي ما كنتوا بتحسبوا الامبيدنس عندكم فولت وكارنت، فولت على كارنت يديلك امبيدنس، الامبيدنس الفيز الجزء الفيز فيها يعبر عن ايه؟ الفيز بين الفولت والكارنت. صح؟ قد ايه ده لاج ده او بليد ده؟ نفس الحكايه هنا بالظبط، لا اكثر ولا اقل. تمام؟ الفرق بس الكترومagنتكس عن الشغل السيركتس ان الحاجات هنا ليها دايركشن. الالكتريك فيلد بيروح في حته، غير الفولت والكارنت ملوش دايركشن يعني. جميل. مسألة 7. هو انا كنت كاتبها ايه؟ مش كاتبها كده صح؟ كاتبها كده. الجاما ليه بتساوي كده؟ لما تاخدي دي وتروح تحت صح؟ الجي هضيع مع الجي والاوميجا تروح مع الاوميجا والنيو تقسم على روت نيو نوت تبقى روت نيو صح؟ توصل نعم. ان ده لوسل جاي عن طريق دايركتريك وده جاي عن طريق كوندكتور بس. يعني هنا كان مدينا سيجما صح؟ يبقى ده جنرال لوسل صح؟ لو مديني ابسون دبل داش يبقى ده دايركتريك. طيب هنا معادله بيقول لي عندك البلين ويف الكتريك فيلد معادلته كده. بيقول لك فايند الاتش. خلاص؟ تعالوا نحل المساله. دي الكتريك فيلد صح؟ الماجنتيود بتاعها 25 مضروبه في اي اس ناقص 30 اكس في كوزاين. ده يعبر عن ايه؟ الاتنويشن صح؟ يبقى الالفا هي اي واحده؟ هي دي. الالفا هي 30. بعدين مضروبه في كوزاين. كوزين الراجل ده 2 باي في الاف في التي، يبقى الاف هي بكام؟ 10 باور 9 في التي ماينس ال 40 اكس، ده اللي هيعمل لي بروباجيشن، يبقى البيتا بكام؟ ب 40. خلاص؟ هو بيبروباجيت فين؟ في الاكس دايركشن. يبقى الان او بروباجيشن في الاكس دايركشن. وهي بتبوينت فين؟ في اتجاه الزد. كده ايه؟ طلعنا معلومات من الايه؟ من الراجل ده. عاوزين نعرف هل هو لوسي ولا مش لوسي؟
لوسي. ليه؟ عشان فيه الفا. طيب هل هو جنرال لوسي ولا لوسي دايلكتريك؟ عشان نشوف هنستخدم انهي ايكويشن واحنا محتاجين ايه. هو بيقول لي هات فايند الاتش، صح؟ الاتش عشان نجيبها هي عباره عن ايه؟ واحد على الايتا في الان كروس الاي. فالاي عندي والان عندي انا محتاج اجيب الايتا. صح. الايتا تتجاب ازاي؟ هنشوف انهي نوع ميديم ونعوض فيه. هو جنرال لوسي ولا لوسي دايلكتريك؟ لا ما اعرفش. هو ما قالش حاجه. هو مش قايل حاجه. طب السؤال هو انا محتاج ايه؟ الايتا، صح؟ طب الايتا مش هي بتساوي اصلا جي اوميجا ميو على الجاما، صح؟ والجاما اللي هي بتساوي ايه؟ بتساوي الالفا بلس الجي بي. احنا عندنا الالفا والبيتا والميو عندنا اللي هي ميو نوت والاوميجا عندنا اللي هي 2 باي في الاف. يبقى نقدر نحسب ايه؟ الايتا، صح؟ هتطلع لنا في الاخر صفر الماجنتيود ابسولوت اي في اس جي 4 فيز معين، صح؟ ناخده هنا ونعوض عليه فين؟ في الراجل ده. فانا كده عندي الايتا والان والاي. الان اللي هي ايه؟ الاي اكس والاي اللي هي فين؟ هنا. بس عشان اعوض في الايكويشن زي دي لازم احول ايه؟ الراجل ده لايه؟ للفيزور دومين. فالاي هنا هتساوي 25 في اس ناقص 30 اكس في اس ناقص جي 40 اكس في اتجاه الزد. وعوض. تعالوا نعوض. اكس كروس زد طلع لي ايه؟ نيجاتيف 1، صح؟ تمام؟ اكس كروس ايه؟ محتاجناش. فهي نيجاتيف ايه 1. بعدين اعوض بالواحد على الايتا، صح؟ تبقى واحد على ابسوليوت الايتا في اس ناقص جي 4. الفاي تطلع فوق تبقى بالنيجاتيف. واخد الالكتريك فيلد اعوض عنه هو ده. يبقى 25 في اس ناقص 30 اكس في اس ناقص جي 40 اكس. كبر. امسح كل ده تاني؟ لا ماشي. طب انت شايف يعني صح؟ بحاول. طيب عاوز احول ده في التايم دومين. تبقى الاتش اوف تي عباره عن ايه؟ الكلام ده صح؟ الماجنتيودز تنزل زي ما هي اللي هي 1 على ايتا وال 25 والاي اس ناقص 30 اكس. يبقى 1 على ابسوليوت الايتا في الاي اس ناقص 30 الاكس 25 والجزء الايماجري يخش جوه الكوزاين. في كوزاين اوميجا تي ماينس 40 اكس ماينس 4 في اتجاه الاي واي بس في نيجاتيف. خلاص؟ الموضوع سهل. حل بقى مسألة رقم 11. ماينس عشان الماينس ده جاي من ماينس اي 1 ان احنا عملنا الان كروس اي اللي هي الاي اكس كروس الزد. اكس كروس زد نيجاتيف اي 1 اكس كروس زد دي جت ازاي؟ لان انا قلت واحد على الايتا.
ده كلاس اكتيفيتي نمبر 6 بيقول لك ايه؟ find the skin depth for typical conductors at 10 جيجا هرتز. خلاص؟ هو في المسألة دي غرضه ان هو يقول لك ايه اللي هيحصل للالكتريك فيلد لما يعدي على كوندكتورز مختلفة. يعني لما يعدي على الومنيوم، يعدي على سيلفر او على جولد، على ايه؟ فهو عاوز حاجة اسمها السكين ديبث. السكين ديبث اللي هي ده الشكل ده كده، هي واحد على الألفا. هي تعبر عن ايه؟ انا لو عندي كلين ويف كده وبجيت كده، دخلت ميديوم معين في نص، ايه اللي هيحصل لها؟ هتلاقيها بيحصل لها اتنيويشن، صح؟ الاتنيويشن اللي نازله دي هي الاي اس ماس ايه؟ الفا زد وزد كده. تمام؟ الاي اس ماس الفا زد شبه ايه؟ شبه معادله الكباستور. معادله الكباستور اللي هي اي اس ناقص تي على تاو. التاو دي تعبر عن ايه؟ التاو دي تعبر عن ايه؟ صح، هي تعبر عن ايه؟ التايم اللي هو هيفرغ فيه او هيشحن فيه لو بالعكس يعني. فنفس حكايه، الالفا هي حاجه تعبر عن ايه؟ ان الالكتريك فيلد ده مات امتى؟ يعني بمعنى اصح لو قلت ان الزد بتساوي 1 على الالفا، هنلاقي الترم ده هو اي اس ناقص ايه؟ 1، صح؟ اللي هو بيساوي 0.389. يعني الالكتريك فيلد قل لغايه 40% بعد ما مشي ايه؟ مسافه ايه؟ 1 على الالفا. فواحد على الالفا اللي هي السكين ديبث يعبر عن ايه؟ عن penetration depth. قد ايه البلين ويف بنتريت جوه السيجنال، جوه الميديوم، وبعدها هتموت. خلاص؟ فهو بيقول لك بقى ايه؟ عاوزك تجيب السكين ديبث عند 10 جيجا لتيبيكال كوندكتورز، يعني كوندكتورز مختلفه. هتلاقوا في حل الدكتور هينزل لكم يعني ان هو ايه؟ شفت الالومنيوم للجولد للسيلفر والكلام ده. بس قبل ما نتكلم عشان نجيب السكين ديبث لمثل الالومنيوم محتاجين نعرف هنستخدم انهي ايكويشن. ما دام هو اتكلم على كوندكتور وغالبا يعني بتبقى قصده على جود كوندكتور، فنقدر نستخدم الابروكسيميشن بتاع الجود كوندكتور. خلاص؟ احنا بنتكلم على الالومنيوم، دي حاجه الكوندكتيفيتي بتاعتها عاليه، فالسيجما عاليه، فسيجما على اوميجا ابسلون بتبقى كبيره، فاقدر استخدم الابروكسيميشن ان الالفا بتساوي روت باي في اف في الميو في السيجما. خلاص؟ عشان دول جود كوندكتور. دول جود كوندكتور. فاقدر اقول الكترونكس الناحيه الثانيه. دي فيلد. طيب. اللي هي سيجما على اوميجا ابسلون. طيب افتكرت انها الكترونكس. اللي هي سيجما على اوميجا ابسلون. خلاص؟ تبقى اكبر كتير من الميجا. ويبقى السكين ديبث اللي هو 1 على الالفا يساوي 1 على روت باي في الاف في الميو في السي. هتلاقوا في حاله الالومنيوم خلاص بيوصل لكام؟ ل 0.8 مايكرومتر. يعني معناها ايه؟ معناها لو انا حاطط حته الومنيوم كده 1 ملم وبعت بلين ويف 10 جيجا، هتعدي الناحيه الثانيه؟ مش هتعدي. صح؟ يعني 1 ملم من الالومنيوم ما يعديليش ال 10 جيجا. وعشان كده لما بييجوا يعملوا شيلدنج للحاجات يعملوا لها شيلدنج بالايه؟ بالميتال. صح؟ نفس الحكايه لما تركب اسانسير ليه الاشاره بتضعف؟ عشان هو بيبقى ليه كيسنج ميتال واشاره الموبايل انا مش فاكر ال 3 جي بكام 4 جي يعني او مش عارف يعني. بس الجي اس ام اللي هو القديم قوي كان 900 ميجا هرتز مثلا حاجه و900. عشان كده الاشاره بتضعف لما بتركب في الاسانسير. نفس الحكايه لو عندك جهاز في البيت بيشوشر على جهاز، لو حطيت بينهم حته حديد مثلا ولا اي حاجه تلاقي الشوشره قلت. خلاص؟
ايوه فالسكيل ديف يعبر عن دي هتعدي خلاص بعديها الاثنين دول مش هتبقى موجوده يعني البارت تعتبر صفر بتاعها. فالسكين ديف اللي هو اسمه البنتريشن ديف هو 1 على 1000. هتلاقوا نفس حكايه للسيرفر والجولد والكبر ارقام قريبه من 0.8 مايكرو. حل بقى مساله رقم 11. امسح. المسألة دي هو بيقول لك عندك rectangular contour A في B خلاص؟ في electric field هو E نود روت 2 كوزين اوميجا تي ماينس بيتا زد بلس 5 في اتجاه الزد. ده منطقي؟ ينفعش ليه؟ صح فهي دي فيها غلطة في الشيت دي تبقى ايه اكس ماشي؟ اتجاه اكس. بيقول لي بقى ايه؟ ان الالكتريك فيلد ده parallel plane of conduct contour وperpendicular والاتش perpendicular على دي كده اتش. يعني بيقول لي اتجاه الالكتريك فيلد فين واتجاه الماجنتيك فيلد. فبيقول لك find the induced EMF خلاص؟ عادي ده الكترومagnetic ويف هتinduce EMF في واي صح؟ زي ما انت بتستقبل الاشاره بتاعت الالكترومagnetic ويف بالانتنه اللي هي حته كوندكتور في الاخر بتنديوس فيها الكرنت اللي هو بيطلع لك في الاخر ايه؟ سيجنال يعني. فاحنا عاوزين نجيب induced EMF. الEMF زي ما انتم عارفين ان هي عباره عن نيجاتيف دي فاي باي دي تي صح؟ الفاي دي عباره عن ايه؟ تكامل البي دوت دي اس صح؟ دوت دي اس هو تكامل على الاريا بتاعت الكونتور صح؟ طيب فاضل اجيب البي، البي هي عباره عن ايه؟ ميو نود في الاتش. محتاج اجيب ايه؟ الاتش. الاتش اجيبها ازاي؟ هو مديلي الاي. فالاتش هي عباره عن ايه؟ 1 على الايتا في ان كروس ايه؟ هي ان كروس الاي. الاي عندنا صح؟ بس هي في التايم دومين محتاجين نكتبها فين؟ في الفيزر دومين تبقى اي نود روت 2 روت 2 في اس ناقص جي بيتا زد في اس جي فاي في اتجاه اكس دايركشن. يبقى كده الاي معانا الان هي في اتجاه فين؟ الزد فتبقى دي اي زد. الايتا محتاج احدد نوع الميديا هو انا ما قاليش حاجه اعتبره ان هو ايه؟ اير. في الاير يعني اسيوم ان هو اير يبقى الايتا بتساوي ايتا نود بتساوي 120 فولت خلاص؟ فعوض هنا هلاقي ان الاتش بتساوي 1 على 120 باي الزد لما تبقى كروس مع الاي اللي هي الاكس زد كروس الاكس يبقى واي والقيم دي تنزل زي ما هي يبقى اي نود روت 2 في اس ناقص جي بيتا زد في اس جي 4.
طيب ما دام جبنا الاتش نعوض عنها في البي هنا ونفاضل. السؤال هعوض عنها بالفيزور؟ لا لازم ارجعها للتايم لانها ايه؟ هفاضل في التايم. فتعالوا نكتب الاتش. الاتش بتساوي 1 على 120 باي روت 2 في مي نوت كوزاين اوميجا تي ماينس بيتا زد بلس الفاي اتجاه نور. ويبقى البي هي الاتش في ميو نوت. خلاص؟ يبقى في الاخر بقى الفاي هي عباره عن الدي دوت الدي اس. الدي اس بقى يبقى تكامل فين؟ على الاريا. اتجاهه ايه؟ ليه؟ طب ماشي وبعدين؟ عرفتها ازاي؟ عشان هو الاي في اتجاه الاريا، الاي في موازي للجي، الروتيشن كمان موازي للجي. صح. هو قايل لي ايه؟ هو قايل لي ان الالكتريك فيلد طالع على بلين اوف كونتور، والاتش اللي احنا طلعناه في اتجاه الواي بيربنديكولار عليه، صح؟ يبقى معناه ايه؟ لو الكونتور كده فكده اتجاه الواي. صح؟ طيب الالكتريك فيلد طالع على بلين اوف كونتور، يعني هو كده يا كده. والالكتريك فيلد في اتجاه الاكس. فانا هفرضه ان هو ايه؟ ممكن تفرضه كده يا كده، انا هفرضه كده. يبقى كده الاكس والواي، يبقى الزد فين؟ بتاعها. تمام؟ يبقى التكامل هنا بتاع الاريا هيبقى ايه؟ دي اكس دي زد في اتجاه الواي. صح؟ يبقى ده دوت دي اكس دي زد في اتجاه الواي. ايه؟ يعني هو عشان هو دوت بوينت، طب ممكن احسب الالكتريك فيلد، ممكن الاتش يكون كده. الاتش كان ان بلين مع الالكتريك فيلد مع الكونتور، هيندوس اي ام اف كده؟ لو الاتش كده. يعني لو هو كان قالك في اول مساله ان الاتش بارل اوف بلين اوف كونتور، كده هيندوس اي ام اف؟ صح؟ طيب بس هو مش هتفرق هنا. ايه؟ هتفرق الاكس والزد ضربتهم فين عشان البي فانكشن في الزد هعوض بيها يا اما بالبي يا اما بالايه؟ صح؟ هفرض مين بقى كده؟ يعني لو هو قال لك بارل اوف بلين اوف كونتور؟ لا هنا في المسألة أنا قلت دي اكس دي زد، أنا عندي البي فانكشن في الزد أصلا. صح. فالحدود يا إما بتاع الزد هيكون 0 ايه يا 0 بي، هتفرق النقطات ايه؟ لا هتفرق. ماشي يبقى ايوه هتفرق طبعا. لو الاكس يبقى هو من 0 لبي، من البي كده وده الايه؟ هو انا اصلا في المساله اللي فرضت البي هنا والايه؟ أنا اللي فرقت. في المساله بس ممكن لو رسمت ماشي ما محددش. عشان لو عايز هتبقى عادية. اكس بلس واي زد. لو عندي الاكس كده وواي كده يبقى الزد فين؟ مش فارقه اتجاهها، مش فارق في الايكويشن، بس الصح تبقى لتحت. صح؟ عشان اكس الاكس كده وواي كده يبقى الزد كده. حولها لتايم دومين عشان انا فاضل في التايم. صح؟ لازم يرجع للتايم دومين. الفيزور نستخدمه لما تجيب الاتش من الاي والكلام ده. ايه؟ ده الاكس زد بلين، الواي كده، والكونتور كده، وده بلين اوف كونتور. طيب يبقى كده التكامل هيبقى ايه؟ هيبقى تكامل للبي في دي اكس دي زد. الاكس هتبقى من كام؟ من 0 لبي، والواي والزد من 0 لبي. خلي بالكم البي هتبقى ايه؟ فانكشن في الزد هتتكامل. خلاص؟
بس المساله دي ممكن تتحل كمان بطريقه ثانيه، ان الاي ام اف بتساوي الاي دوت دي ال. خلاص؟ فلو عندك الالكتريك فيلد هنا وعملت لاين انتجرال على الكونتور هتلاقي بتطلع نفس الحل. خلاص؟ نقلته امسح ايه؟ الايه؟ دي ال عادي ممكن تفرضها اي اتجاه، ممكن تمشي كده وممكن تمشي كده. هي مش فارقه صح؟ يعني افرض امشي في اي اتجاه ممكن امشي كده. هتكمل كده وبعدين تمشي كده وكده وكده. حدود التكامل كانت مثلا من هنا من 0 ل B، وهنا من 0 ل A، وهنا من A ل 0، وهنا من B ل 0. ايه؟ هيرجع هيطلع. طيب هنا بقى دلوقتي عاوزين نتكلم على الباور. احنا اتكلمنا على الالكترومagnetic ويف ايه اللي هيحصل لها كالكتريك فيلد واتش. عاوزين نبص على الباور ايه اللي هيحصل له لما يمشي بروباجيت في اي ميديوم. عاوزين نعرف ايه اللي هيحصل للباور بقى، وده الكلام الحقيقي ان احنا عاوزين نعرف ايه اللي هيحصل للباور لما بروباجيت في اي ميديوم. فمحتاجين نعرف حاجه تحسب منها الباور. الباور تتجاب ازاي؟ من حاجه اسمها بوينتنج فيكتور. بوينتنج فيكتور هو عباره عن الاي كروس الاتش كونجكت. خلاص؟ فالاس دي او هي الاي كروس الاتش كونجكت حاجه تعبر عن الباور. ليه؟ هي جايه من الاثبات يعني، وفي الاخر يعني الالكتريك فيلد ده هو فولت بير متر. والاتش هو امبير بير متر. ففولت في امبير على متر سكوير يدي لي ايه؟ باور بير يونت اريا او الباور دنسيتي. فالباور دنسيتي هي بتساوي الاي كروس الاتش كونجكت بس خد لها الريل بارت بتاعها. ليه الريل بارت؟ لان الاس دي تدي لي كومبلكس بارت، تدي لي الرياكتيف والريل، وانا عاوز الريل، تاخد الريل بارت. فاضل النص، النص جه ازاي؟
الاي والاتش لما بنعوض عنهم في ايه؟ في الفيزر دومين صح؟ فكل واحده مضروبه في الماكسيمم بتاعها. الباور بقى بتاع اي حاجه هو الار ام اس بتاع اي كوزاين هو 1 على جذر 2 صح؟ فواحد على جذر 2 بتاع الاي في 1 على جذر 2 بتاع الاتش يدينا النص. اتش ليه اتش كونجوجيت؟ هي ايه؟ يعني ايه؟ يعني ايه مش فاهم؟ اه صح. تمام؟ طيب دي ممكن تتبسط بطريقه اسهل ان احنا نعمل ايه؟ نجيب الاتش ونعوض عنها بالقانون اللي احنا عارفينه اللي هو 1 على ايتا في ان كروس الاي. خلاص؟ فلو عوضنا على الاتش هنا بالقانون ده اللي هي الاتش تساوي 1 على ايتا ان كروس الاي هتلاقي ايه؟ 1 على ايتا لما تيجي تاخد لها الريل بارت بتاعها لما 1 على ايتا تاخد لها الريل بارت بتاعها هتبقى ايه؟ طب سيبكم من دي مش الاي هتتضرب في الاي صح؟ بس الاي دي كونجوجيت فايه؟ لما تتضرب في اي كونجوجيت تدي لي ايه؟ ابسوليوت الاي صح؟ النص ينزل زي ما هو خلاص؟ هيبقى فاضل لنا الجزء اللي ماشي اللي هو 1 على الايتا 1 على ايتا اللي هي بتساوي ايه؟ بتساوي 1 على ابسوليوت الايتا في اي اس ناقص الجي فار الفاي تطلع فوق. طيب باخد الريل بارت بتاع ده يبقى 1 على ايتا تنزل زي ما هي والكوزاين نيجاتيف فاي تبقى كوزاين ايه؟ فوق. يبقى الباور في الاخر بتساوي ايه؟ نص الكتريك فيلد سكوير 1 على ايتا في كوزاين الفاي. مش ده شبه قانون في السيركت خدتوه؟ صح؟ ايه؟ ايه المشكلة؟ الاي جت الاي كروس الاي كونجوجيت فبقت اي ابسوليوت اي سكوير. الاي كروس الاي كونجوجيت مش هنا الاي كروس الاتش كونجوجيت هنشيل الاتش ونعوض عنها بالقانون ده هتلاقي الاي تتضرب في الاي كونجوجيت. ايوه مش هنجيب لها اتش كونجوجيت يعني دي كده تبقى دي بلس 1 على ايتا كونجوجيت خلاص ان كروس الاي كونجوجيت بس اضرب ده اي في اي كونجوجيت تبقى ابسوليوت الاي خلاص 1 على الايتا كونجوجيت اللي هي 1 على ابسوليوت الايتا في اي بلس جي 4 صح؟ صح خلاص بس فالايه بوزيتيف تبقى الابسوليوت الاي تاخد بقى الريل بارت مش احنا عاوزين الريل بارت فريق البتاع ده كده يبقى ايه؟ 1 على ايتا في كوزين فوق. القانون ده زيه في السيركت صح؟ كان القانون هو عباره عن ايه؟ فولتج سكوير على الار في النص بره في كوزين الفرق بينهم كوزين الفاي بين الفولتج والكرنت. بس ايه؟ هي اي كروس ان كروس الاي يدي لك حاجه في اتجاه البروباجيشن بتاع الدايركشن. لو انا عندي الاي كده صح؟ والان كده صح؟ والاتش كده. احنا قلنا الكروس في اديته حددت اتجاه الدايركشن صح؟ طيب اي كروس الاتش اي كروس الاتش يدي لك ايه؟ حاجه في اتجاه الان صح؟ يبقى بيقول لك ان الباور دينستي او الباور بتفلو في اتجاه الان. وده منطقي يعني ما دام بتوجد في الان يبقى الباور بتوجد في الان. طب ايه الفرق بين اتش والاتش كونجوجيت من ناحيه الدايركشن؟ هتغير الدايركشن؟ يعني الكونجوجيت هتغير الدايركشن؟ هتغير بس البدايه تعمل ديلي اتجاه غير هو. في فرق بين الاتجاه والجزء الكومبلكس ده بيتعبر في الديلي اللي بيحصل. الاتجاه ده لا ده اتجاه الالكتريك فيلد او اتجاه الالكتريك فورس ده غير ده صح؟
لا هو المفروض الزاويه كلها، بس الاي لما بتضرب في الاي كونجكت تبقى ابسوليوت اي سكوير، فاللي بقى لي الايماجري هو الواحد على الاي، وناخده الريل بتاعه. طيب المساله بقى اللي عندنا مساله رقم 9. بس في حاجه، ده قانون الباور دينستي صح؟ لو عاوز اجيب بقى الباور هكامل صح؟ قانون الباور هو الباور دينستي، هو الراجل ده كده بس على تكامل، يبقى نص ريل تكامل الاي كروس الاتش كونجكت دوت دي اس. خلاص؟ ما دام باور دينستي يبقى الباور تكامل على ايه؟ فاهمين ولا؟ هو ايه الفرق بين باور دينستي وباور؟ باور دينستي يعني الباور اللي بتفلوه بير يونت اريا صح؟ لو عاوز اجيب الباور بتاع كل ده بكمل على الاريا، يبقى هاخد ده كده وكامله على الاريا دوت دي اس اللي انا عاوز اجيب منها الباور، ولازم يبقى دوت دي اس عشان عمودي على الاريا. طيب هنا بقى في المساله يقول لك عندك بلين ويف بالشكل ده كده، يقول لك انها عاوز الافريج باور دينستي بتاعتها، تاني حاجه عاوز الاتنيويشن ريت، تالت حاجه عاوز الدبث where the power reduced by 40 degree. هو كان قايل ان الالكتريك فيلد ده وقع على ميه وبيكمل في الدف بتاعته، فهو عاوز يعرف الالكتريك فيلد ده بعد ما يمشي مسافه في الميه ايه اللي هيحصل له. فعشان نجيب الافريج باور دينستي هنستخدم القانون ده او ده، ما هو ده جاي من ده. هنا انا محتاج الابسوليوت الاي سكوير صح؟ الاي عندي يبقى بقدر اعرف اجيب لها الابسوليوت، هيبقى فاضل كوزين فاي والايتا، الاثنين بيجوا من الايتا، يبقى فاضل نحسب الايتا صح؟ يبقى انا محتاج اعرف الميديم، هو ما قاليش الميديم ده هو ايه؟ هو ايه؟ اير صح؟ هو ما قاليش نوع الميديم يبقى نوع ايه؟ اير، صح الكلام ده؟ لا غلط، ليه؟ الالكتريك فيلد اللي هو مديها لي فيها ايه؟ اتنيويشن صح؟ يبقى ده مش اير، اللي هو ايه؟ لوسي. انهي واحد؟ مش عارفين صح؟ طيب هنحل ازاي؟ ايه؟ واحنا عاوزين نجيب الايتا صح؟ فالايتا عشان نجيبها هي عباره عن جي اوميجا بنوع على الجاما صح؟ الجاما هي بتساوي ايه؟ الفا زائد جي بي. انا عندي الجان دي نشوف، انا عندي دي الالفا ودي البيتا، اللي جنب الجي تبقى البيتا واللي ما جنبش الجي تبقى الالفا. يبقى انا عندي الجاما صح؟ فاضل اجيب ايه؟ اوميجا نيو عندي فاضل ايه؟ اوميجا. هو مش مديني الفريكونسي وما نساهاش، ما ينفعش اخد فريكونسي صعب، ما ينفعش اخد فريكونسي. دولك مين؟ هنجيبها ازاي؟ ما هو عشان هيبقى لو في ريليشن ما دام ده نصي هيبقى في
فانكشن في السيجما ولا حاجه. صح. يبقى ده ايه؟ يبقى هو ده. مش البيتا بتساوي الالفا؟ يبقى ده ايه؟ جود كوندكتور. فلو عندي البيتا تساوي الالفا تساوي 0.2 يبقى ده جود كوندكتور. خلاص؟ يبقى اقدر اقول ايه؟ على طول ان الالفا بتساوي روت الباي في الاف في الميو في السيجما، او على طول الايتا هتساوي ايه؟ 1 بلس جي الالفا على السيجما. صح؟ خلاص؟ فالالفا معايا هو مش كاتب السيجما؟ هو 100 السيجما ب4. خلاص؟ وهلاقي السيجما معايا فاقدر اجيب الايتا. خلاص؟ هيطلع ماجنتيود وفيز اللي هو ايه اس 45 من 1 بلس جي يبقى اتجاه 45. يبقى اقدر كده اجيب ايه؟ الباور دنسيتي. الباور دنسيتي تبقى نص واحد على ابسوليوت الايتا في ابسوليوت الاي سكوير. صح؟ كوزين 45. ابسوليوت الاي بكام؟ سكوير 5 تبقى 25. الاي اس ناقص 0.27 تبقى كام؟ تبقى ايه اس ناقص 0.4 زد. صح؟ الجي ابسوليوت بتاعها بكام؟ 1. يبقى دي باور دنسيتي. تاني حاجة هو عاوز الاتنيويشن ريت. يعني ايه اتنيويشن ريت؟ يعني قد ايه الباور بيحصل لها اتنيويشن كل ما بمشي اكتر. كل ما بمشي اكتر في الووتر بالنسبه للزد ايكوال زيرو. عند زد ايكوال زيرو كانت الباور كويسه. اول ما دخلت الووتر ابتدت تقل الباور، فانا عاوز اعرف الاتنيويشن ريت بكام. فالاتنيويشن ريت هو عباره عن 20 لوج الكتريك فيلد عند زد ابسوليوت بتاعه عند الكتريك على الالكتريك فيلد عند الزيرو، او 10 لوج الباور عند الزد على الباور عند الزيرو. باشمهندس اقفل الباب وراك. خلاص؟ فهي 10 لوج الباور عند الزد عند الباور عند الزيرو، اللي هي 20 لوج الاي عند الزد على الاي عند الزيرو. خلاص؟ الاثنين واحد صح؟ لان الباور بتعتمد على الابسولوت الاي سكوير. ليه؟ ده القانون منين هو عايز تعرفه. ده كده بيطلع الحاجه بالدي بي. تمام؟ ميجر يونت دي بي. طيب تعالوا نعوض بقى ايه؟ بالقانون ده هنا. ايه الحاجه اللي هنا فانكشن في الزد؟ هي دي صح؟ فالباقي كله هيكون موجود تحت ما عدا هنا. هلاقي ان ده يساوي 10 لوج اللي هي اس ناقص 2 الفا. خلاص؟ مش دي كده 2 الفا؟ صح؟ هتبقى ايه اس ناقص 2 الفا زي ما تاخد الراجل ده كده هتلاقيه هو في الاخر بيساوي ماينس الفا في 8.6 دي بي. لما الباور تقل 10 مرات عن الباور عند الزيرو يبقى دي كده 1 على 10. لوج 1 على 10 تبقى كام؟ ماينس صح؟ يبقى ماينس 10. يبقى ماينس 10 دي بي تترجم لعشر الباور صح؟ لو الباور قلت 10 أس 4 1 10,000 تبقى نيجاتيف 40 دي بي صح؟ ايه؟ لا 20 دي في حاله الكتريك فيلد. انا بقول الباور بتقل. خلاص؟ هو بقى بيقول لك ايه؟ هات الديف باور، الباور فيه ريديوس 40 دي بي. يعني ايه 40 دي بي؟ يعني قلت 1 على 10,000 مره.
يعني باور ايه؟ صغيره قوي. صغيره قوي يعني بالنسبه للريفرنس بتاعها. خلاص؟ فعشان احل تريبل اي اقول ايه؟ الراجل ده هيساوي ايه؟ ماينس 40 جنيه. يبقى ماينس الفا في الصفر هيساوي ماينس 40 ماينس الفا في الصفر يساوي ماينس 70. الالفا 0.2 نقدر نجيب صفر. بس